اهلا وسهلا للمتابعين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا كلكم بصحه وعافيه، وسكرنا بحال ديما يكون مضبوط يا ربي كيف ما وريتكم الطريق. دابا كاع راه الشتا تجهدات، عندنا الشتاوات، الرعد، البرد، المهم اي حاجه نقولوا الحمد لله هذه راه فوقتها، اللي جات فوقتها راه مزيانه الحمد لله والشكر لله. المهم مشيت خديت ولدي امير، هو جالس ليها. خديتو كيخرج في 4 وربع، دابا كنساينو نزار كيخرج مع 4 ونص. وحاولت ان ما يمكنش تجيبيهم على رجيلاتهم، واخا الدار قريبه ليا، ولكن حيت عندهم لي زاكتيفيتي، واخا يكون الجو كيف ما كان كيف ما بغى يكون، راه الوليدات ملي كتكون عندهم لي زاكتيفيتي ديالهم راه ما يمكنش ما نديوهمش ليهم كيف ما بغى يكون الجو. اليوم الاثنين والخميس كيكون عند نزار وامير كيكون عندهم لا ناتاسيون، الحصه ديال لا بيسين ديالهم كيبداوها من 5 حتى 6 قل الربع. ايوا هذا ما كان، واخا الجو هكا راه خص ضروري يمشيو يديروا هذا الشيء ديالهم. وقلت علاش لا نشارك معكم هذا الفلوق ديال نهار الخميس في العشيه، كيف كيدوز كي كندوزو مع وليداتي. ان شاء الله غادي يكون فلوق فيه استفاده بحال ديما، علاش لا. وهذا الشيء اللي كاين دابا كنساينو نزار البرد والشتاء والموت الحمد لله ونشكرو على كل حال. وهذا الشيء اللي كاين، الله يخلي لكل واحد وليداتو، اللي عنده شي وليدات الله يحفظهم ليه والله يخليهم ليه يا ربي. امير قول سلام. امير ها قول سلام. امير قول سلام. ما بغاش يهضر امير، طالع عليه الزعاب. جبت ليه الكوتي ديالو، مع جبت لهم الكوتي ديالهم ديك نص ساعه من 4 ونص حتى ل5، نعطيهم الكوتي ديالهم وداكشي عاد باش يديروا الحصه ديالهم. هما غنخليهم في لابيسين، وانا غادي نستغل ديك الساعه قل الربع نمشي شويه للصونا مع هذا الجو غير ديال الصونا ديال السخونيات، كملي عظيماتك ندخل شويه الصونا وهكا، وعلى ما يساليوهما نكون حتى انايا ساليت. ايوا الحمد لله على كل حال. ونشارك معكم ان شاء الله حتى العشيوه اللي غادي نديرو اليوم، اللي غتكون صحيه مليون في المية، سهله التحضير وقليله الكربوهيدرات بحال ديما. هذا الشيء اللي كاين. نشوفوا سكرنا علاش لا. سكر عندي نيشان، ها نتوما ها عندي 70، عندي 70 نيشان. غادي ناكل دابا واحد ملي كيكون عندي انا سبحان الله هاد الرقم هكا 70، عرفتش كيبان لكم ولا لا. ضروري كيخصني ناخذ شي حاجه باش كنثبتو باش ما يزيدش يهبط ليا. انا دابا غادي نمشي للصاونا، عندي وليدات راني جايبه في هذا غادي ناخذ واحد الكايطه، هي دي اللي كناخذ انا، كايطه ديال ماريا. انا هذه اللي غتشد ليا السكر ديالي باش ما يهبطش. امير بغيتي يا مامي؟ امير والو جبت ليه تاخذ، قال لك ما ياكلش. دابا عاوتاني هو قال لك بغيتي بغا هاد العصير هذا. الصراحه كنت شاركته معكم في داك ديال المنتجات المشتريات، هذا راه قليل جدا الكربوهيدرات والزوين او ميم طون ديال الفخيز زويون. هاك اموره هاك بغيت بجوج جديدات. يلا شربوا ماما. هذا اللي كاين. غناكل الكايطه ديالي ونمشي ندخل نجيب نزار، راها قربات و25. المهم تبقى واحد الدقيقه وندخل انا في الباب ديال ليكول ديالو. وراهما لداخل. المهم نمشي انا دابا للصاونا وشويه الجاكوزي حتى يقرب يسالي ونجي باش ناخذهم وصافي. صراحه الصاونا خاويه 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 خاويه. اجي انا يا جماعه، اجي امير ما بغاش يدير الطربوش. دابا خرجنا نمشيو بحالنا لدارنا. عرفتي راه واحد الريح راه في التليفون ما كيبانش بزاف، الريح والشتا. يلا وليدي
كنصوت الطوموبيل ديالنا. يلا سير امشي يا ماما. اليوم جبت لكم واحد الوصفه غراتان اللي كيجي اكثر من رائع، وحتى الناس اللي ما كيعجبهمش داك اللوغو ديال البروكولي هاد الوصفه هذه غادي يولي يعجبكم وغادي يعجبكم وانا متاكده. والمهم في الوصفه ديالتنا هي قليله الكربوهيدرات، وجبه نقدروا نقولوا وجبه العشاء متكامله وقليله الكربوهيدرات، اللي فيها البروكولي وطوماط سوريز. صراحه غتجي اكثر من رائعه، وصفه زوينه. الكربوهيدرات ديالها الصراحه ما كنظنش فيها شي كربوهيدرات من غير داك الفرماج موتزاريلا اللي فيها شويه ديال الجبن موتزاريلا. صافي زعما ما فيهاش كربوهيدرات كثيره. نتمنىها تعجبكم. واللي زوين في هذا ديالنا هو صراحه كيجي لذيذ لان فيه داك واحد لوغو ديال الثومه. اللي ما كيعجبوش الثومه يقدر ما يديرهاش، ولكن انا شخصيا كتعجبني الصراحه الثومه بزاف، وكيجي اكثر من رائع. اللي هو هذا. المهم غادي نمشيو باش نشوفوا الوصفه والطريقه ديالها ديال التحضير، لانها سهله زعما دغيا كتوجد. انا ديما كنجيب وصفات اللي دغيا كيوجدوا ما كياخذوش معنا الوقت طويل وكيجي لذيذ بزاف. ونمشيو باش نصايبوا الكراتان ديالنا. هنا اول حاجه غادي نبداو بها في الكراتان، واحد الكراتان اللي كيجي غزال بالنسبه للناس اللي البروكولي ما كيعجبهمش المذاق ديالو. بهذه الطريقه بهذا الكراتان غادي يعجبكم بزاف، والمذاق ديالو غادي يعجبكم. اول حاجه غادي نديرو هي درت هنا الماء غلاليه، غادي نحط فيه البروكولي ديالنا غير 3 ديال الدقائق وغادي نهزو. ما غاديش نخليه يطيب بزاف، 3 دقائق وغادي نهزو من الماء، وديك الساعات غادي نكمل معكم ان شاء الله. صراحه راه كيجي هذا الكراتان زوين، نتمنى تجربوه، لان بهذه الطريقه حتى اللي عندها شي وليد ما كياكلهاش البروكولي غادي ياكلوا ليها بهذه الطريقه ان شاء الله. غنزيد عليها رشيشه ديال الملح ورشيشه ديال الفلفل الاسود الابزار، ونخليه 3 دقائق ونهزو من الماء، وديك الساعه نكملوا. صافي هنا من بعد غادي ناخذوا هاد الطوماط سوريز هذه صغيره، كل وحده غادي نقسمها على جوج، وديك الساعه باش هي غنديروها في الكراتان ديالنا. كيجي بالبروكولي وهاد الطوماط سوريز كيجي غزال بزاف. صافي من بعد ما قطعتها هكا دابا صافي هنا 3 دقائق. دابا غادي نهزو من هذا الماء، نديروه في الشبيكه ونطلق عليه الماء يكون بارد بزاف، الماء ديال الروبيني وصافي. هنا غادي نديرو لاصوص باش اللي غنديرو في هذا الكراتان ديالنا ديال البروكولي. راه كيجي زوين، غير والله الا غير ديروه. كندير هنا عندي الثومه، اللي ما كيبغيش الثومه يدير المجففه ولا ما يديرهاش. المهم هي الثومه راه كتجي فيه اكثر من رائعه. درت هنا ضريس واحد ديال الثومه حكيتو. غادي نديرو الا عندك ياغورت طبيعي ديريه، من الاحسن ياغورت طبيعي. انا ما بقاليش دابا الياغورت طبيعي وما فيا اللي خارج السوبر مارشي يشريه، غادي ندير غير كريمه سائله. غادي نزيد 2 أو 3 ديال البيضات على حساب الكميه اللي عندي ديال البروكولي. زدت انا 2 ديال البيضات على حساب الكميه اللي عندي. غنزيد شويه ديال الجبن موتزاريلا، الملح حسب الذوق، وفلفل اسود. اللي بغى ينسم بالحباق بازير وداكشي ينسم به. انا حيت درت الثومه ما بغيتش ندير دوك المنسمات الاخرين. غادي نخلط هادشي مزيان. راه ياغورت طبيعي كيجي فيها احسن. ومن بعد ما خلطتها هكا ديالي، دابا غناخذ المول باش نقاد فيه الكراتان. صافي هنا دهنت المول ديالي هكا بشويه ديال الزبيده. غادي ناخذ البروكولي ديالي من بعد ما استقطر مزيان من الماء، ما بقاش فيه الماء. غادي ندير له هكا، غادي نزيد عليه شويه من هاد لاصوص اللي درت معاكم هكا، وغادي نحركها نخلطو مزيان.
صافي هنا من بعد ما خلطت ديك لاصوص مع البروكولي، انا خصني نخلطها مزيان، والله الا كيجي داك المذاق ديال الثومه كيتواتى مع البروكولي. دابا غنزيدو هاد الطوماط سوريز اللي قطعتها، غادي نزيدها بحال هكذا حتى هي. صافي دابا غنزيد لاصوص اللي بقات، غنزيدها هكا من الفوق، وغادي نزيد عليها شويه د الجبن موتزاريلا، وغادي ندخلها للفرن. غنزيد هكا جبن موتزاريلا اللي كنستعمل انا. صافي غندخلو الفرن ديالنا ونعاودو نتلاقاو باش نشوفو الشكل النهائي. احسن حاجه يقدر ياخدها السكري، مريض سكري نوع اول بحالي انا، سكريه نوع اول قبل من النوم. دابا انا هذه 10:30 بغيت الناس عندي 74. كنظن غادي يهبط ليا السكر ديالي بالليل. اذا شنو كناخذ واحد الياغورت طبيعي اللي هو هذا، راه طبيعي، هذا هيا ناتورال. فيه 3 غرام هذا ديال السكريات. كندير فيه ملعقه من بذور الشيا، ها هي بذور الشيا كنديرها فيه، هي فيه، وكناكلو وصافي. كيبقى الليله كامله سكري، ما كيطلعش وما كيهبطش، وكيبقى في رقمه الطبيعي. نتمنى يكون استفدتوا من هذا الفيديو، وبسلام عليكم.